السلام عليكم أصدقائي. اليوم ندير لكم فيديو على مشروع بيع الطائر كناري. هذا المشروع أنايا نجح لي، حيث كنت نبيع طيور كناري. هذا المشروع يعني كما قال المشاريع لازم لكم رأس مال، يعني رأس مال موش كبير. وهذا المشروع يعني ما يتطلبش عفسة كبيرة ولا مفاهيم كبيرة، أي واحد غادي يدير، صغير كبير كيما تحبوا اخوتي. رأس مال ما يكونش كبير، كل واحد على حسب المقدور تاعو. حنا نقلعو بطريقه كشغل اوردينير، بالعصفور الاوردينير الكناري اللي نعرفو، الكناري الصفر. صفر يعني رخيص قاع عليه في المارشي. نقلعو برأس مال. رأس مال معناتها يضم كلش، السومة تاع العصفور، العش، القفص، البذور معناتها الأكل تاعو قاع. ونزيد نفهمكم. شوفوا خوتي، رأس مال لازم يكون عندكم ما بين 3900 دينار، يعني 98,000، إلى 500,000، 5000 دينار. يعني كي نقولكم 3900 دينار يعني تدو كلشي رخيص. فنفهمكم، يعني تدو العصفور تاع 180,000. نتوما دوكا في المارشي راهم يتراوحو بين 160,000 الى 180,000. 180,000 سمحولي، 180,000. انا درت لكم الكبير قاع، درت لكم 160,000 باسكو قليل من تيبون لي زافير بيان، تيبون بيان 160,000. انا درت لكم تاع 180، نقولوا 180,000 ذكر وانثى. شو العش ما يتراوح بين 20,000. كي نقول العش، العش خيط هذاك، الخيشه هذاك، ويدي 10,000 ولا 5,000. انا شريت واحد الوقت 5,000 هذاك الخيشه. و واش هادو، هذاك وين تولد فيه العش. كان تصورتو دوك نوريهولكم. هذا هو خاوتي اللي عند الاكل. هذا العش هذا، والخيشه اللي جي داخل يستقام لكم حوالي 20,000 هكاك، ماشي بزاف. وكاين كل واحد كيفاه، كاين تاع يجيك شغل اكستنسيون يجي على برا. وعندي بصح راهو برا، راهو من جهة الزواج تاعي يجيك اكستنسيون على برا، هذاك غالي شويه. كل واحد، انا نقولكم ننصحكم تقلعوا ب20,000 يعني. قلعوا بها. انا شوف كان نقلعوا في هذا المشروع، انا حبيت ننصحكم باللي تقلعوا بالرخيص. ما شغل تسيوزا، شوفوا ولا تمشيت لكم مليح وكا. يعني نقولكم تقلعوا كلشي رخيص. كنسيبوا انا تاع ذكر الانثى كان تاعي شفتو 160,000، 160,000. المهم تقدروا تسيبوا 160، 180 هذيك نتوما والمنطقه وين تسكنوا والسوم تاعهم. الا واش قلنا 20,000 قفص. شوفوا خوتي، كاين قفص كاين 150,000 كما قلت حتى 150,000. 150,000 تلحق هاد القفص سيباراسيون كاع، و50,000 قفاصي نورمال قفص يعني يقدر يرفد كوبل. انا ننصحكم تقلعوا تاع اللي يرفد كوبل. ولا حبيتو تصرفوا، راكم عارفين بلي حطولوا واحد المشروع هذا، شو حبيتو تكملوا في هذا المشروع ترجعوها خدمتكم، صرفوا على قفص شباب، صرفوا على واحد تاع سيباراسيون وكاع. انا قلحت نكذبش عليكم، قلحت بتاع 150,000 تاع سيباراسيون وكاع. تسيبو يتراوح بين 100,000 150,000. انا ننصحكم تشوفوا تاع 50,000، يعني هذاك من تقلعوا البذور الاكل. بون انا درتها 15,000، ما يصيبوها 10,000. 10,000 تديرلكم شهر زريعة تاع كناري، 10,000 تديرلكم شهر. بيان سور مديروش طريقة تاع غير تشوفوا بلي شغل نقص ترمو، كي ينقص تنسفوا عليه باش تخرج هذيك الزبل، هذاك الفتات اللي بقى، هذاك بذور غير صالحة تدخلوا غير صالح. المهم هنا نحبسوا كاع واش كاين الفلفل الاحمر، كاع دراهم تصرفوه 190,000 في 500,000، تقدروا تقولوا حتى 690,000. نلحقوا الصح بوعدكم. تذكروا القناة تاعكم وفي القناة تاعكم هي نورمالمون تذكروا انثى القناة. هنا سمحولي قلت مشبوذ الاكل. هنا 10,000 ولا 15,000 تقدروا تدو لا سيزون كومبليت، 6 شهور لا حتى 4 شهور. 6 شهور الى 4 اشهر معناتها حسبوا 15,000 كل شهر. بون المهم عندكم ذكر كناري وانثى كناري. ذكر الكوب تاع كناري نورمالمون انا كما كنت ندير، كانوا عندي موزايك وبعدين نلحقوا ليهم. هنا راني ندير لكم تاع اوردينير تاع اللي يحبوا يغرب من 390 الى 500,000، وبعدين نلحقوا تاع جماعه تاع موزايك الاغات
وكاع هذاك جماعة تاع ديمي موزايك وكاع اللي يحبوك شغل يطوروا. المهم يدي لكم حوالي 4-5. انا كانت تديلي 5. انا راهي بال كانت كل ما تولد 5. بون تقدروا 4، تقدروا 5. هي في غالب الاحيان ديفا تكون سيزون عينة 3 2. هي غالب الاحيان 4-5. المهم شوفوا خوتي، كاين ناس يلحقوهم 6، انا صاحبي لحقت 6. شوفوا خوتي، هم زادوا فراخ كناري، وهنا هذا في بذور الاكل حسبناهم حق فراخ كناري باسكو ديجا الشهرين الاولين بعد نديرلكم فيديو واش ياكلوا عظمات مغليين وكاع بريباراسيون هذيك تاع الفراخ كناري. هذيك من بعد نديرلكم فيديو عليها. ومن بعد 6 شهور يبقاو باسكو هما 5-7 شهور يبيعوكم 160,000. الخسر هذو كاع الربح اللي تربحوهم 160,000 يا خوتي. شو حسب 160 و160 الله يبارك يطلع 800,000. وكل واحد وكيفاه. انا شفتهم الناس تاع 7 شهور ولا شفتهم يبيعوهم 190,000 200,000. كل واحد كيفاه، كل يعرف الناس يبيعوه. كل تاي وشطارتك، تاي والسوق تاعك. ولا تحبوا تزيدوا توكلوهم، يعني البوذا ما شاء الله حوالي 10,000 15,000 7 12 شهر توجدوهم بيان يديروا 200,000 250,000. يعني تلحقوا 250,000. كاين دي فوا وين يلحقوا 250,000. هذا بالنسبه لي خوتي قطعت لا فيديو. قلنا وطريقه زوجة هي طريقه بيع الكناري، بيع الكناري الموزايك ولا دمي موزايك ولا الاكاد ولا يعني شغل بيع الكناري ذو قيمة كبيرة عليه غالي في السوق. رأس مال يكون 1,000,000 ل 1,500,000. العصافير 450,000. تأطيبهم 400,000. أنا واحد شيتو تكون كان عندي موزايك شيتو 450 مال. والأنثى ماشيش موزايك، زوجت مع الأنثى أوردينير. زوجت مع الأنثى أوردينير ما عندك شغل تخلطهم. نتوما تقدروا تشوفوا موزايك باش يخرجلك موزايك، يعني شغل موزايك تاع صح باش يدير موزايك. العش 20,000 50,000. فهمتكم مع العش. قلتلكم العش تقدروا يعني نتوما كي تدخلوا تلحقوا تاع 1,000,000 و500 كي تعرفوا بلي تكملوا العش تاع 50,000. ننصحكم ما نقفص تاع 50,000 خذوه. كي تحق كي تعرف بلي تكمل في هذا شي تاع 150,000 صرف عليه روحك. 150,000 شريهم تاع 150,000 باسكو دوكا كناري هذو تاكي يولدولك الفراخ تاع الكناري. هي الكناري واش تبدا دير؟ تبدا طرات في ولادها شهر شهرين كي تولدهم طرات في ولادها باش تعاود تبني العش تعاود تولد وكاع. بعد نحكيها لكم في فيديو واحد اخرى. يعني متنساوش الاشتراك. القفص حكينا عليه بود الاكل. شوفوا الاكل كي تلحقوا الموزايك وكاع تلحقوا شغل تطوروا في هذا المجال تاع بيع الكناري هذا المشروع. تقدروا كاين واحد امبيشن اسمها المالكا تاع الكناري دير 20,000 فامي كنت نشريها عمرها لي فيتامين وكاع. تقدروا تزيدوا عليها لي كومبليمون اليمونتير يجوك شغل كفايتهم يجوك شغل فتات شغل قلتلك فتات شغل غبار. الغبار ديره تخلط عليهم في الماء تاعهم ولا لي فيتامين ولا لي بي تاع بريباراتور تاع المال. محضر تاع ذكر الكناري محفز. هذا المحفز تقدروا تشوفوه في الفيديو الاولى تاعي اللي درتها دايره 2018 كنت صغير دايرو في القرعه المال كنت نحفز فيه ونغطيها بسكوتش كحل شرططو بشرططو ولا تغطوها بشكاره كحله تغطوها له باش ما لازمش معسمش لازمش يضرب فيها السمش. هذه محفز هايل مي 5,000 يديرلك في شكاره يديرلك شويه في شكاره 5,000 بصح تشد. المهم في الموزايك عندكم ذاك موزايك ونظام موزايك يعطيكم تفهمنا 4 ولا 5. شوف هنا
سي انتريسون كما يقولك. من 5 ل7 شهور الفراخ تاعكم تاع موزايك، كل واحد يجيب لكم 300 كي يكون عندهم 5 إلى 7 شهور 300 الله يبارك فيكم 1,500,000. يعني كي تبداو تحسبوا 450,000 20,000 تاع عيش، 50,000 تاع قفص ولا 100,000 تاع قفص والأكل حق 6 شهور رايح لكم واحد 1,000,000 إلى 1,100,000. يعني راكم تعاودوا تدخلوا في دراهمكم تزيدوا تربحوا، ولا تزيدوا توكلوهم الفيتامين وكاع 12 شهر ويديروا 450,000 ويطلعوا 500,000 يكونوا شغل موزايك 100%. يعني تولي لكم 500,000 كي تكونوا 5 ولا 4 تولي لكم 500. يعني راهي مدخول كبير. هذا هي الفيديو، ان شاء الله عجبتكم، وما تنسوش تابونيو خوتي، ما تنسوش تابونيو وديروا جيم وكومونتيو، ويعطيكم الصحة. وشوفوا فيديو تاعي الاولى كاع اللي درتها، فيديو الاولى، ويعطيكم الصحة.